هلا في الشباب من معرض بيجين الدولي ومع Lynk & Co، السيارات الراقية الفخمة التصميم سويدي، ونبدا لكم فيهم بدون ما نطول عليكم. تعال تفرج معي على احدث السيارات والموديلات والتصاميم والتكنولوجيا اللي حتنزل عند ال Lynk & Co. نبدا مع اول تصميم جميل جدا من Lynk & Co 03 TCR. طبعا Lynk & Co كانوا مشاهدين للبطولات العالمية والسباقات الموجودة، بس شاركوا في البطولات واخذوا 9 بطولات. سيارة طبعا رياضية carbon fiber، طبعا من الخلف عندك 4 اكزوزات، جناح عملاق لل downforce، انارات خلفية جميلة، شكلها رياضي جميل، السقف من ال carbon fiber. داخلية السيارة شوف معي كراسيها رياضية، طلع ما شاء الله، شاشة وسطية، شاشة عدادات، تصميم أنيق جدا فوق ما بتتخيل، يعني على الحقيقة لو بتشوفها غير. طبعا السيارات الرياضية ما بتيجي ابوابها شفط لأنه الوزن بيلعب دور فيها، عشان هيك هم بيعملوها carbon fiber. تعالوا نوريكم النسخ الثانية من Lynk & Co. نيجي لنسخة ال Lynk & Co 09، تصميم عائلي SUV، سيارة جميلة مثل ما انتم شايفين. طلع الداخلية، طبعا Lynk & Co مثل ما حكينا تطورت وتصممت بالسويد، وانتم عارفين لما تتطور السيارات هناك خصوصا كيف ال safety بيكون فيها عالي. دخلوا شراكات مع شركات للسيارات، شركات كبيرة اغلبكم بيعرف اساميها وبعرف انه هي بتشبههم كمان، يعني ماخذين من نفس الروح مثل ما حكينا. السيارة الصف الثاني فيها جميل جدا، لما تفتح الباب الصف الامامي بيقدم عشان يوسع لك. عندك ستارة امامية، ستارة للشبابيك لكل السيارة، وهذا هو شكلها من الخلف. تنفع لعيلة كبيرة السيارة، تصميمها رياضي مثل ما انتم شايفين، 4 اكزوزات تحت، وهذا هو شكل رنجاتها. تعال نوريكم النسخ الثانية من Lynk & Co، لانه ما شاء الله اسطولهم كبير وتصاميمهم مميزة وجميلة. هذا ال Lynk & Co 01 سيارة SUV صغيرة الحجم، هذا هو تصميمها. تعال اوريكم الداخلية، شوف معي، شاشة وسطية، شاشة عدادات، كراسي رياضية جميلة، منظر الجير كمان جميل جدا، شوف معي حتى منظر ال steering. وعندك طبعا فتحة سقف بانورامية. اوريك المساحة الخلفية للسيارة، هذه، وهذا شكل السيارة من الخلف. هذا 01 متوسط الحجم، تنفع لعيلة صغيرة، لبنت، لا يعني تنفع لاستعمالات الخفيفة الجميلة. وهذه المركبة الفضائية اللي أمامكم اسمها Lynk & Co 10، تصميمها فضائي بصراحة غريب جدا وجميل بنفس الوقت. ابوابها عملاقة، حجمها عملاق للسيارة مثل ما انتم شايفين. نفتح الابواب نشوف، عندك شاشة عدادات صغيرة هان أنيقة، شاشة وسطية، وعندك head up display، كراسي فيها تكييف وتبريد وتسخين، تحكم كهربائي، memory، كل شيء. القزاز بدون frame، double glass مثل ما انتم شايفين. وهذه مساحة الصف الثاني، مساحة عملاقة فعلا بتنام فيها. طلع المفروض عملوها 3 صفوف، جميلة جدا. شوف ظهر الكرسي محلاه، فتحة السقف البانورامية لإلها، حجم الرنجات عملاق. طلع معي، وهذا هو شكلها من الخلف. طبعا الفيديو راح يكون طويل لانه اسطولهم كبير وجميل ومميز، فلازم تتحملونا وتتابعوا الفيديو اذا انت مهتم بالسيارات الفخمة مثل هاي. ال Lynk & Co 08 سيارة SUV، حجمها جميل، متوسط الحجم مثل ما انتم شايفين، قاعدين لك عليها روبوت فوق، طبعا مش حتاخدها هيك انت، بس الفكرة داخلية السيارة باللون ال orange هو لون ترندي حاليا. عندك سماعات في سنات الراس مثل ما انتم شايفين، فتحة سقف بانورامية، والشاشات اللي كلكم صرتوا عارفينها. هذه هي الداخلية اللي بيميزها Lynk & Co، انها بتشارك معك اللي بنسموه التصميم، يعني مهتمين فيك في المساحات. طلع معي مساحات واسعة، معطينا شكل رياضي. مش معناته اذا انت صار عندك عيلة او شيء ما بتقدر تركب سيارة رياضية، لا، حتى لو كانت SUV بتقدر تركب وتستمتع فيها. طلع التصميم ما اجمله، ومع اللون الاخضر الجميل والاستيكرات الجميلة. ال Lynk & Co 07 السيارة تصميمها جميل جدا. هذه السيارة داخلية السيارة باللون الأسود ومخيطة باللون الأخضر، طبعا الشاشات، ال steering الرياضي، فتحة سقف بانورامية، وعندك المساحة الخلفية. طلع معي مثل ما حكيت لك بيهتموا بالمساحات، شوف المساحة. وعندك جناح خلفي رياضي جميل، منظرها من الخلف بصراحة كثير حلو. وهذا ال Lynk & Co 900 صورنا لكم اياه قبل هيك، سيارة فيها اوبشنات ومواصفات ولا نهائية، يعني مثل ما انتم شايفين الكراسي اللي هان بتلف وبتعمل بتقعد قبال بعض، الشاشة من اول السيارة لاخرها، وفتحة سقف بانورامية، عندك رنجات side step electronic، وعندك كمان طبعا ثلاث صفوف مقاعد، تصميمها جميل جدا. شوف الانارات كيف طلع، تقدر تختار اكثر من شكل طبعا للانارات هاي، يعني انت بتختار على اللي بيناسبك. في تدشين خاص راح يكون اليوم في معرض بيجين ل Lynk & Co، سيارة concept رياضية جميلة، من تحت الغطا مبين انها حتكون شيء خرافي، فحصور لكم اياها بس يصير التدشين ونشوفها مع بعض ان شاء الله. Thank you, Joe. 女士们、先生们，领克第一款 GT 概念跑车正式登场。Ladies and gentlemen, please welcome Lynk & Co GT Concept. Welcome everyone to Lynk & Co. What Joe showed you was our fantastic new 10 Plus. I'm here to show you our future vision.